وواحد الوحدة لقيتها لايحه واحد المنشور في الفيسبوك وكاتبه عليه: من كثرة اشتياقي لحبيبي امتلأ فراشي بالدموع. اش غنقول لكم يا خوتي؟ وكما كتعرفوا انا ما عنديش مع الكذوب، ما عنديش مع الكذوب، وانا ندير ليها واحد التعليق وقلت ليها: يا البواله، يا الكذابه، انوضي يا المنافقه، وبركة من الكذوب، شمن عمر فراشك بالدموع؟ قولي عمر بالبول. اش غنقول لكم؟ وكاع المعيور اللي كنعرف واللي ما كنعرفش قالتو ليا، ما خلات لي شي بالسبان. وقال لك نعم سيدي، هادو العيالات نتاع واحد الدرب كانوا مجموعين وقرروا باش يديروا رحله. ايوا صافي نعم سيدي، جمعوا الفلوس وداروا كلش اللي خصهم، ايوا وكراو الكار اللي غادي يديهم. جا نعم سيدي لغد ليه الكار وتشارجاو فيه كاملين ديك العيالات، ايوا ومشاو من الزهر ديالهم كيطيحوا في واحد الواد، غراقوا ماتوا كاملين. واش غنقول لك؟ قال لك الرجال كاملين مساكن بكاو على عيالاتهم بالحرقه، بقات فيهم حرقه على عيالاتهم، كانوا كيبغيوهم الا واحد. قال لك واحد فيهم شي جوج السيمانات وهو كيبكي ما سكتش. ملي مشاو لعندو وسولوه قالوا له: صاحبي علاش كتبكي حتى لهاد الدرجة هادي، او اللي كنتي كتبغيها حتى لهاد الدرجة؟ جاوبهم هو وقال لهم: ولا راني كنبكي حيت ما مشاتش معاهم في الرحلة، مشات لعند امها راها مازال عندها لدابا. هذا نعم سيدي واحد المكلخ باع واحد البقرة لواحد الراجل، ايوا ومن بعد واحد النهار وهو داك الراجل يكتشف ان ديك البقرة عمياء ما كتشوفش، وهو يرجع لعند داك الراجل كيغوت وكيقول له: واش ماشي حرام عليك؟ ماشي حرام عليك تبيع لي البقرة عمياء؟ وهو يجاوبو داك مول البقرة وقال ليه: واش كتاكل؟ قال له: ياه كتاكل. قال له: ايوا واش كتشرب؟ قال له: ياه كتشرب الماء. قال له: واش كتعطيك الحليب ولا ما كتعطيكش ملي كتحلبها؟ قال له: ياه كتعطيني الخير. وهو يقول له: هما الطاسيلة باباك لا شاريها اللي انت شاريها باش تقرا لك الجورنال، ياك شاريها على ود هاد الشيء وها هي كديرو. هادي نعم سيدي واحد المرأة رجعت لدارها معطلة في الليل، ايوا ودخلت بشوية للدار وهي تدخل نيشان لبيت النعاس، وهما يبانوا لها واحد الربعة د الرجلين من تحت الكاشة خارجين. ومعايا خوتي كما كتعرفوا الغيرة ديال المرأة، الغيرة ديالها والسرعة ديالها ما قدتش تصبر، شافت واحد الهرا وحدها وهي تهزها وبدات عليهم هاك بالك هاك بالك هاك بالك بلا ما شافت شكون اللي تحت الكاشة. عيات وكلحت وهي تمشي للكوزينة باش تشرب الماء، وهي تدخل الكوزينة لقات راجلها جالس تما كيقرا في الجورنال وكيشرب كاس ديال القهوة. بقات غير مصدومة ما عرفت ما تقول، وهو يقول لها: اهلا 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 الحبيبة ديالي، جيتي؟ ايوا على سلامتك على سلامتك، شفتي باك وامك راهم جاو لعندنا هاد النهار، ايوا راني دخلتهم للبيت باش يرتاحوا، دخلتهم للبيت النعاس ديالنا باش يرتاحوا، مساكن كانوا عيانين، سلمتي عليهم ولا مازال؟ الله اكبر، وديك الدقة وليدي، هي مجيت سلمت عليهم، سلمت عليهم بلا ما تحتاج توصي ليتي على بكا، سلمات عليهم سلام عزيز. قال لك هذا واحد الراجل، واحد الراجل احتفل هو والمرأة ديالو، احتفل هو والمرأة ديالو بالعيد ديال زواجهم، 25 عام ديال الزواج بلا دباز. الناس كلهم تصدموا وقالوا له: ويلي ما يمكنش، كيفاش درتي ليها صاحبي 25 عام ديال الزواج بلا دبازات، بلا روينه انت ومراتك، بلا والو؟ او وهو يقول لهم: وغادي نعاودها لكم بحال القصة. في النهار الاول ديال شهر العسل ديالنا منين تزوجنا خرجنا انا وياها وكنا كنتساراو، ايوا وديتها وركبتها على واحد العود، ايوا وهي تركب فوق منه، هي غادية وهو يطيحها العود، طيحها، ناضت وهلست له على راسو وقالت ليه ماشي مشكل، هذه المرة الاولى غندوزها لك. ناضت نعم سيدي وركبت فوق من داك العود وهو يطيحها المرة الثانية، وهي تهلس له على راسو وقالت له ماشي مشكل، المرة الثانية ندوزها لك. ناضت نعم سيدي وركبت عاوتاني المرة الثالثة وهو يطيحها. ايوا وهي تفتح الشنطة ديالها وجبدت واحد الفردي تيرات فيه قتلاتو. ما عجبنيش الحال وانا نغوت عليها وجمعتها معاها بواحد التصرفيقه وقلت ليها واش ماشي حشومه عليك، هذا راه غير حيوان ما كيعرف والو، اش غنقول لكم. وهي تنوض وهلست لي على راسي. ايوا وقالت لي شوف هذه المرة الاولى اللي كتضربني فيها وغندوزها لك. وهما يقولوا لي ايوا وشنو طرا، وهو يقول لهم اش غادي يطرا. من ديك النهار وحنا عايشين في محبة وسعادة وهدوء تام، لدرجة اننا مازال ما وصلناش للمرحلة الثانية. ويا خوتي هاد التصويره اللي كتشوفوا قدامكم دابا، قال لك هاد السيد مسكين قال لمراتو غادي نخرج نرش الشارع واحد شوية، وخرج نعم سيدي وكان كيرش، وهي تقول ليه شوف منين تسالي بالرشان ديال حدا الباب في الدرب، منين تسالي بالرشان دخل لعندي، راني بغيت نتناقش معاك في شي حاجة لقيتها في التليفون ديالك. ايوا واش غنقول لكم يا خوتي، منين قالت له داك الهضرة قال لك سيمانه وهو كيرش في الدرب مازال ما دخلش للدار. لقى الدرب موسخ. ايه الله يكثر من مثالو، هذا راجل مزيان، لقى الدرب موسخ وبغى ينقيه. قال لك هادو واحد الجوج صحاب محشين، ايه محشين، قرروا باش بيناتهم ما يبقاوش يستعملوا التليفونات صافي. قالوا نرجعوا ليامات زمان نوليو نستعملوا الحمام الزاجل باش نتواصلوا مع بعضياتنا. قال له صاحبو الاخر صافي يكون هاني. ايوا ملي مشى الاخر للدار وهو يصيفط لصاحبو واحد الحمامة، شدها الاخر ايوا وبدا كيقلب فيها، عيا يقلب ما لقى فيها حتى رسالة. وهو يهز تليفونه وصونى على صاحبو قال له صاحبي واش كتمرقل عليا؟ واش كتضحك عليا؟ واش بنت لك انا حمق هنايا؟ قال له الاخر علاش؟ قال له مصيفط ليا الحمامة ما فيها حتى رسالة. وهو يقول ليه صاحبو ويلي يا صاحبي انت مكلاغ، وهذيك زعما المعنى ديالها هو صونيت وقطعت عليك. ابشخ يا وليدي. ايوا وقول لي appelle-moi s'il te plaît كي غادي دير لها؟ وبغيت نجرب داك الاحساس ديال نمشي انا لشي بلاصة خاوية في شي خلا ونغوت بصوت عالي ونخرج داكشي اللي في قلبي، ايه نفش قلبي. ايه قررت واحد النهار وانا نمشي لواحد الغابة واحد الخلا، وخرجت لتما وانا نفش قلبي وغوت. إيه وهما يخرجوا ليا واحد الكلاب ما نفعوني غير رجليا. اش داني شي علم النفس ولا علم الزعتر؟